ما لم يكن القرآن الكريم أساسي في خطتك اليومية منزوع البركة ومنزوع الدسم بيصير. ولذلك أنا أقول هذه نصيحتي والله لنفسي ولكل من يسمعني، أنك راجع علاقتك مع القرآن الكريم ووثقها وزدها ثقة. أذكر قرأت كتاب رائع جدا عن التركيز، فكان يقول في أول الكتاب ركز على 4 أشياء جميلة في حياتك اثبت عليها وزد منها، أشياء فعلا مضيعة على الوقت تخلص منها. أنا أقول هذا الجزء، هذا القرآن الكريم زد منه. إذا كنت مثلا تعطيه في اليوم ساعة خلى ساعة ونص. إذا كنت لا تعطيه شيء من وقتك اجعل له وقت أساسي ثبته زي وقت الصلاة بالضبط. الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا فاته الورد اليوم من القرآن يقضيه. مرة تأخر على الصحابة ولما جاء قال فاتني وردي من القرآن فقرأته. فأنا أقول هذه أهم وصية. إذا ارتبط الواحد منا بالقرآن ولازمه وجعل له برنامج يومي معه، يعني تعم البركة السائر حياته دون استثناء. ونسأل الله أن يجعلنا جميعا من أهل القرآن.